الوغ سي شنو كنعرفو عليها؟ سي كنعرفو ان سي فوا ديريفي ديال يو سي بارابور طون كتساوي هي اي، يعني ان سي كتساوي هي اي فوا دي تي مقسم على دي يو سي. دونك سي وغنديرو لها تاهي كروشي كتساوي الوغ هي اي، دونك اي قلنا بحال هكدا غنديرو ليها وغنضربوها. الوغ هاد دي تي هادي غنجيبوها الفوق غتولي هي تي مزيان، وهادي غنتقسم عليها غتولي في. دونك هادي غتكون هي ديمونسيون ديال سي. الوغ دابا من هادي وهادي اشنو غنديرو ار فوا سي اللي هي طو، شحال كتساوي لينا غنشوفو. الوغ ار قلنا هي في على اي، و سي هي اي الفوق فوا تي مقسم على في. دابا ما علينا الا نختزلو، كتلاحظوا اننا نختزلو، نقدروا نختزلو بفي، نقدروا نختزلو باي، و غتبقى لينا تي. دونك هنايا غنقول لهم donc taux a une dimension du temps, tout simplement. L'autre question, donc alors déterminer l'expression de chacune des constantes A et B pour que la solution de l'équation différentielle s'écrive sous la forme UC, كتساوي A plus B l'exponentielle moins T sur taux. D'accord? Déterminer l'expression de chacune des constantes pour que la solution de l'équation différentielle s'écrive sous la forme suivante. D'accord. Donc, hadi, c'est la solution. Alors, cette solution, hadi, on va l'intégrer, l'incorporer dans l'équation هنا ونوجدو ديك الساعات A et B. مزيان. Donc, la question c'est 2, 3. Alors, donc, عندنا l'équation différentielle هي UC plus taux fois dérivée ديال UC par rapport au temps. وعندنا la solution اللي هي UC كتساوي A plus B fois l'exponentielle moins T sur taux. moins B sur taux. Donc هنايا كتساوي قلنا E. الوغ هنايا كتلاحظوا اننا الا بغينا نانتيغريو هاد اليو سي هادي في يعني في هاد لا سوليوشن في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اون فا يعني اون فا افوار بوزوان من الديريفي ديال يو سي. دونك خاصنا نديرو الديريفي ديال يو سي. دونك غنديرو الديريفي ديال يو سي بارابور او طون كتساوي. الوغ الا درنا الديريفي ديال هادي ا سي اون كونستانت سيباري دونك كتساوي 0. وهنا B c'est un variable يعني c'est une constante qui est multipliée par le paramètre qui fait le variable, donc il va rester. وهنايا عندنا exponentielle moins T sur taux. Alors في هاد l'exponentielle هادي ف alors إلا كانت عندنا l'exponentielle مثلا ديال moins A fois T. إلا درنا البريم الوغ في البريم يعني إلا درنا الديريفي ديالها شنو كيوقع؟
فهذا كله كيهبط بالموان ديالو. هذه الفاريابل تي ما كيهبطش، دونك غيهبطها غير هاد الموانزا اللي هو الفاريابل. دونك غنديرو موان ا، ومن بعد اون فا ليسي كوميلي هاد لا فونكسيون هادي. دونك غتبقى بحال هكذا بهاد الا هادي الفوق حتى هي هكذا. الوغ هنايا هذه هي لا ديريفي ديال ليكسبونسيال. ما عرفتش واش درتوها ولا مازال. دونك هنايا شنو غيوقع؟ الوغ عندنا موان تي سور طو، يعني هي موان زا هي موان تي سور طو. دونك غتهبط لينا هنا موان زان سور طو، عفوا ماشي موان تي سور طو. دونك موان زان سور طو فوا بي فوا ليكسبونسيال موان تي سور طو. مزيان. دابا عندنا هاد لي سوليسيون هادي. دونك دابا غندخلوها في ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ يو سي هي هذه هي. دونك يو سي غتكون هي ا زائد بي في ليكسبونسيال موان تي سور طو، وهنايا موان يعني بلوس مع هاد الموان هادي، وعندنا ار سي وعندنا ان سور طو. الوغ هنا عندنا طو اللي هي ار سي، وهنا عندنا ان سور طو فوا بي فوا ليكسبونسيال ديال موان تي سور طو غتساوي لينا هي او. مزيان. دابا هنايا on va factoriser par b l'exponentielle moins t sur τ. دونك b. الوغ هنايا واحد الملاحظه كتلاحظوا ان اللي كنا كنديرو من قبل هو ان هاد بي هادي راه كانت هي ا، وهاد ا هي بي. دابا قلبوهم في هاد ليكزارسيس. دونك il faut bien faire attention، يعني ما تكونش حافظ ولكن تكون فاهم. دونك هنايا غنديرو بي ليكسبونسيال ديال moins t sur τ factorise 1 moins r fois c fois 1 sur τ plus a غتساوي لنا e. plus a غتساوي e. مزيان. الوغ هنايا كيف ما كنعرفوا دونك هادي غتساوي 0 وهاد a هادي غتساوي b غتساوي e. دونك هنايا غنقولوا بلا دونك هنا غتكون عندنا a كتساوي e. علاش؟ بويسكو طو كتساوي ار سي، بمعنى ان هذا غيساوي 0، لان هذا غيساوي واحد ناقص واحد هي 0، دونك كلشي 0. دونك غتعطينا ا كتساوي e. الوغ جبدنا دابا ا اللي هي e. دابا كيفاش كان اون فا تروفي سميتو كومون اون فا تروفي بي؟ دونك en référant aux conditions initiales. Donc a t égale à 0. شنو عندنا؟ عندنا UCA t égale à 0 كتساوي هي a plus عفوا a plus b fois l'exponentielle ديال 0 كتساوي شحال؟ الوغ هادي، ولكن حنا شحال كتساوي؟ الوغ يو سي ا تي كتساوي 0 كتساوي 0. علاش؟ باسكو هادي ديما في لا شارج ا تي كتساوي 0 كتساوي 0. علاش؟ باسكو لو كوندونساتور est initialement déchargé. دونك هما راه قالوها لينا في ليكزارسيس، ولكن الا ما قالوهاش لينا في ليكزارسيس يعني حنايا خاصنا نكونوا عارفينها. دونك قالوا لنا بلا لو كوندونساتور
est initialement déchargé. مزيان. Alors d'abord نكملو شنو نقولو بلا a l'exponentielle 0 هي 1 donc a plus b كتساوي 0. ça veut dire que a راها كتساوي moins b او لا العكس لان نحنا بغينا b. دونك غنقولو بلا b كتساوي moins a كتساوي هي moins 1. مزيان. دونك دابا نقدروا نشوفوا الحل ديالنا. لا سوليوشن يو سي كتساوي هي ا اللي هي موان او بلس بي اللي هي او فوا ليكسبونسيال ديال موان تي سور تو. دابا اون فا فاكتوريزي باغ او شنو تعطينا يو سي كتساوي هي او عامل لي واحد ناقص ليكسبونسيال موان تي سور تو. مزيان. دونك شوفوا واش كملنا مازال. Alors, la courbe de la figure 4 représente la tension UC ainsi visualisée. Déterminer la valeur de taux et s'assurer de la valeur de la capacité C du condensateur. Bien sûr, il y a le taux, farato كتساوي R fois C. Donc, si نقدروا نوجدوها وهما عطينا R. Alors, عطينا R هي 1 كيلو ohm. Donc, كيفاش غنوجدو taux? Alors, pour taux, il y a la constante de temps. La question numéro la fin de 4. Alors, il a pas une nouche d'auto. Il a qu'à la courbe UC en fonction de T. فهم كيعطيكم واحد la tangente à la courbe à l'instant t égale à 0 اللي هي هذه. شنو كدير نتايا؟ كتمشي كتشوف l'intersection من هاد لا droite qui passe من le maximum اللي هو هذا l'asymptote دونك هذا و هاد لا tangente à la courbe là à t égale à 0. دونك هنايا في هاد لو كا هذا alors هنا في هاد لو بوين alors في الانترسيكسيون كتوجد طو. دونك هنا كتلقى طو. لكن هنا الا لاحظتوا فراه ما عطيناش لا طونجونت على كورب ا تي ايغال 0. وبيان سور الا ما عطينكمش لا طونجونت يعني ان كونساي بلا ما ترسموه لان كاين اللي غيغلط فيه. دونك هما ما كيحبدوش هاد القضيه هذه انكم ترسموا ليهم لا طونجونت. الا ما عطاكش لا طونجونت ça veut dire qu'il faut يعني trouver une autre méthode pour s'assurer de la valeur ديال هاد الطو هادي. دونك l'autre méthode هي شنو هي؟ l'autre méthode c'est يعني هي analytique plus graphique. alors نشرحوا كيفاش. دونك كنعرفوا ان يو سي اللي يلا لقيناها دابا هي او عامل لواحد ناقص ليكسبونسيال موان تي سور طو وهذه راها اون فونكسيون دو تي. ça veut dire que الا مشيت ل يو سي طو يعني الا مشيت للحظه يعني لانستون طو فهنايا خاصني هاد تي هادي نعوضها بطو. دونك غتكون هي واحد موان ليكسبونسيال موان دونك غتولي يعني طول فوق وطول تحت. مزيان. كتساوي الوغ كتساوي هي او عامل لي 1 موان دونك هاد ليكسبونسيال موان 1 الا درتوها بالكالكولاتريس غتعطيكم 0.368 ça veut dire presque 37.
بمعنى أن UC عند طو فهي كتساوي 1 موان هذه هي 0.63 E. مزيان. دابا شنو الا بغينا طو شنو غنديرو؟ الوغ UC طو كتساوي 0.63 E، يعني il suffit de غنمشيو لا كورب غنشوفو خاصنا او نحسبو او. دونك الا حسبنا او، الا عرفنا او شحال كتساوي غتولي هي 0.63 مضروبه في هاد او، غنعرفو يو سي طو. يو سي طو غنديرو ليها لا بروجيكسيون سور لا كورب ومن بعد غنديتيرمينو فاسيلمون طو. الوغ او شحال كتساوي؟ عفوا ماشي او، او بيان سور. او شحال كتساوي من لا كورب؟ دونك كيفاش غنعرفو ليها؟ تابعوا معايا. Alors, on a donc عندنا UC plus R fois I كتساوي E ياك. دونك à l'infini يعني UC à l'infini يعني في le régime permanent النظام الدائم. النظام الدائم هو هذا. النظام الدائم هو هذا. دونك انا نفرق هذا الشيء هذا. الوغ النظام الدائم كيبدا من هنا لو ريجيم بيرمانون، وهنا كيكون لو ريجيم ترانزيتوار. لو ريجيم النظام الانتقالي ترانزيتوار. دونك في هذا لو ريجيم بيرمانون اش كتكون يو سي كتكون ايغالا اون كونستانت. دونك كتكون كونستانت. الوغ هنايا غنديرو بحال هكذا، هنا لانفيني. الوغ هادي اون كونستانت، وهاد اي هادي شحال كتساوي باش نلقاو يو سي ا لانفيني؟ هاد اي. الوغ عندنا اي كتساوي سي في الديريفي ديال يو سي بارابور طون. الوغ يو سي قلنا هي كونستانت، الديريفي ديال كونستانت شحال كتساوي؟ هي زيرو. دونك سي فوا زيرو هي زيرو. دونك هذا كله غيساوي زيرو في لانفيني، يعني في لو ريجيم بيرمانون. دونك هذا غيساوي زيرو. الوغ غتبقى لينا يو سي كتساوي هي او. دونك دابا عرفنا ان يو سي في لانفيني كتساوي هي او. ça veut dire que الا مشينا لا كورب فهنا في لانفيني غتلقى 6 فولت. دونك هي او. دونك هنا غتمشي غتقول له alors graphiquement donc graphiquement E كتساوي هي 6 فولت. alors UC طو اللي هي كتساوي 0.63 E غتساوي لينا alors calculatrice 0.63 نضربوها في 6 غتعطينا هي 3.78 فولت بيان سور. دونك دابا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نمشيو نشوفو يعني لا بروجيكسيون. دونك 3.68 نشوفو بعدا لا كورب اشنو عاطينا فيها. الوغ 3 دونك هنايا الوغ هنا عندنا 3 وهنا عندنا 4. الوغ 78 دونك نشوف نلاحظ مزيان. الوغ عندنا 1 2 3 4 يعني تقريبا 78 غتكون هنا. دونك تقريبا غتكون هنايا. هنا إلا درنا لها بروجيكسيون
الوغ تقريبا واحد، نقولو واحد، نقدروا نقولو يعني 1 ميلي سكوند بريسك، نقدروا نقولو 1 ميلي سكوند هي طو. و بيان سور هنايا هادي راهي 0.63 او، دونك نقولو 1 ميلي سكوند. إذا غنقول غرافيكمون طو كتساوي 1 ميلي سكوند، وغنشوفو نتأكدو بالسي. دونك سي كتساوي هي طو سور ار، كتساوي هي 1 ميلي سكوند 10 بويسونس موان 3. الوغ جو كخوا انها ماشي 1 باسكو هادي عندنا هي 1000، هنايا عندنا 1000، دونك هنايا الوغ 1000، دونك عندنا هي 10 لا بويسونس موان 3، عفوا 10 لا بويسونس 3. دونك إلا 10 لا بويسونس 3 طلعت الفوق هي واحد، دونك غتبقى لينا 1، يعني أن طو خاصها تساوي لنا 1.2. دونك طو هنايا خاصها تساوي 1.2، يعني خاصنا نجيبوها تقريبا نلقاو يعني نقولهم 1.2. هادي باش كتنفع هاد مونطري كو ولا فيريفيي كو، هادي فيريفيي كتنفع في هادشي. صافي دير دابا غنديرو يعني عرفنا ان طو هي كتساوي 1.2. دونك هنايا غنديرو 1.2 باش تعطينا ان السي كتساوي، الوغ هادي غتطلع الفوق غتولي موان 3 هي موان 6، يعني 1.2 وهاد 10 لا بويسونس 3 غتطلع الفوق تولي 10 لا بويسونس موان 3 هي 10 لا بويسونس موان 6. ça veut dire يعني هنايا فاراد، ça veut dire que C كتساوي 1.2 ميكروفاراد. واحد الملاحظة أنه إلا خليتي هنايا طو كتساوي 1 ميلي سكوند ودرتي سي كتساوي 1 ميكرو فاراد، فهي غتقول غدير يعني il suffit juste de faire d'écrire C كتساوي 1 ميكرو فاراد، يعني تقريبا كتساوي 1.2 ميكرو فاراد. صافي هادشي اللي غدير، يعني ماشي خطأ، راها ماشي خطأ، ولكن انت تكون ذكي شويه، يعني مني عارف انها غتساوي 1.2 غتمشي لاكورب غدير انها كتساوي 1.2. دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا من هاد التمرين هذا. الوغ نتمنى انكم تبارطاجيوه مع اصحابكم وانكم تعاودوا هاد ليكزارسيس هذا لانه يعني فيه ما يدار وتقريبا جامع كلشي داكشي اللي خاصك تكون عارف ار سي. دونك الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا.